ኤርትራ ኢትዮጵያን ቀይ ባህርን አመቃን ሐድሽ ሀገራዊ ስትራቴጂ አሜሪካ ሐድሽ ምዕራፍ ክግንጸልዩ በኸመይ ክቡራት ተኸታተልትና ኣብዝናይሎም ድላውና ነታ ኣብዝእዋን ኣርስተ ዘተን ክትዕን ኮይኑ ዘሎ ብ4 ታሕሳስ ተዘርግሐ ሐድሽ ስትራቴጂ ሃገራዊ ድሕነት አሜሪካ 2025 አመቃን ኤርትራን ኢትዮጵያን بعفش زوباقرنا أفريقيان كهبارنا توكيرنا زدارنا يتحسينا قريبنا لكم زرنا كساب مودة تختكاتاتولنا بخبرنا دم إذا حدش سنة أمريكا بعفشنا أفريقيا زوباقه بحرن زمع برزلو بوليتيكا وكروكوس أبكرنا أفريقيان بخمي كمتريو أقداس لوت زملكت كوين رغبهم أتساند نملاء تزوبا بفلايكا إيرتران إثيوبيان أقداس ترقم زهلو ودما إتا أمريكا ربحاتا تغت الرقاقت أبتزوبا خمت نزغل قجتات بتقداسنت متماتان دون مبالو سقومتات هاسوتو بالمهلاوان زملكت مخانيو نزي استراتيجي نمردا أوشت تاريخا ومقان عبيتي زوبا وتواساتي كم إمارات سعود عرب قبطن كالوت النتسأتا وخونتات تزوبا بخمي كم تسألو أمرعين أكداسيو بتوساقي أبقرنا أفريقيا زلو هلو واترن بمنزر تحدش أقبابا قرار بأمريكا متنتانو يدليم أمريكا دهر ملسو ترامبنا بوايت هاوس كابز استراتيجي هاقراو دحنا الدماء بفلاي كم نردو كابتنوح كتكتلو زتسانات أقباب زمدرناتات هاقرات زتفليا قرار باغت حزب مراتايو إذا مالت زتسانها أكايدا مسرات ليبرالاو ديموكراسي محدران منقصرنتن كتاباو بوليسي سباو مسالات كالوت متأتاواتن كم مسرتات صمدو مساقرات أفريقيا زوصدو لزنبرو خونتات فنتتي لاقم زلا زريو أبزي ممحدار ترامب كابتوم كدمي زنبرو سرعتات زغتلو زنبرو بزتفلي حدش السرالفاتات زنصبارق سند ركب أمريكان أفريكان أبردية تمركز خمسانها بمنكاف ناب ركب نقدن وفرن كم زقيار يبره أمريكا نتاب أفريقيا كتقبرو تدل شركة رقات أقداس بمخانو أبتاه قرن زلو كينات تنتخلو قجتات النمعلاي كم تسرحوني قالت أبرسيو أمقتا قجتات موحات ستان تحنات المسمرات بحري مسفحفح شركة نقدن وفرن كومون صلوات قناغن تحيلتات كم بعد راشا إيران تشاينان أمقتا تسرت زيادة قبراوي ويكا براغماتيك أقباب كتكتل تمرز علام قرنا أفريقيا بفلاي زوباقه بحرن كونتات تأمونغ إيرتران إثيوبيان نعارق زمت زلو وطري نزوباو مرقا زردخم نعالماو مسمر نقد كزرق زغل كباب تبايلو أبت السند فولي بوتحيز قريب اللهم سلازخوانا واشنطن أمونغ إيرتران إثيوبيان حدش كتشت نخيل لعل نمكتو كم علامة حيزات خمزلات ملكيتو لهم أزلنا بينو بفلاي أبلعلو ودبات أمتن ودرن كومون جيوبوليتيكاو أسرع لفان تسلوان النحيا لبز خدر زلوان أمريكا نتاب قداي زمدنا إثيوبيان إيرتران زلو كونتات بفلاي تطمو تخم زلا يرد زوارنا أفريقيا أبزحل بس على ساعمتات كاب كيناتن هواهو كيناتن ملك أقصيينون زلون زوباس لزخوانا نا أمريكا بفولي كالشغلاك الدنيو إيرتران إثيوبيان للعلاق للتعسرتات عمتات أبزي قوارص متفنانين تانيهان زلوان إذا أبشان شعاتي 298 كساب كل تشحستخيادة بدوب تسابب كوينات أبتوانتي أبو أفريقيا خبز نبرو دماو قجتات حدا خوينو عميق بوليتيكاو بسرا كدفيو دهرس من مع الجرسن سعيب زمت أوسان كوميشن دابونون تخوانا اتشعو زنبر إيه ودك زمور حزنبر منقسي إثيوبيا نتنيمو داتان كيادن سبالة وستان خم مقبال حنقلس لزغلسلة اتدوب أبايتا كيتحانت تغلسلو حيلتات إثيوبياون أمريت إيرتران عمتات بحيلت سنهم أشحات إيرتراويانون كابعادتاتهم تفانغيلهم أما عسكرات نعمتات سنهم بسنكو دما اتواتري أبهاوهو أيكوناتاي سلام كتسيلو إذي أبكلتشان 10 شومونتن أمونغ خلتيو منقستات ترى مقرابون بهاد سيروان تسفات سلامن معبل متسان فتير كوانت نبره أبوان كوينات تقرأين دحري السعابة كونتاتن زوباو محزنتن أسرع لفان مليسو كابت زنبرو نابزغفة دبزاز متساي تسكاكير يرالهم بزغفة دما إثيوبيا قماقم كأحبحر نمونان كم علامة حيزات قبرو زلات صعوق ونزة فرالين سعري نغلتين هاقرات داق ماي وطرت نابزمولو دركو خيت حدش كوينات أقم جيمونا لهم
ኢትዮጵያ ብማሕበረ ቁጠባውን ፖለቲካውን መዳይ ጽልዋ ከተረጋግጽ በህርፋን ኣብትንቀሳቐሰሉ ዘላዋን ኣብ ስትራቴጂያዊ ተልማ ማእከላይ ቦታ ሒዙ ዘሎ ግበት ኣገማግም ባሕሪ ኤርትራ እዩ። በአንጻሩ ኤርትራ ኣብ ልዕሊ ወደባታን ገማግም ባሕራን ዘለዋ ልዑላዊ ግዛኣታዊ ቁፅፅር ፍጹም ኣዋጋ ዓዳጋ ክእትኑ ዝኽእል ዝኾነ ይኹን ፖሊሲ ወይ እማመ ዘይትጻወር ሃገር ምዃና ታሪኻ ምስክር እዩ። ኣብ ርእሲኡ እዚ ተኽታኹ ዕንደራ ኢትዮጵያ ኣብቲ ኣገዳሲ ዓለማዊ መስመር ማይ ድማ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ጽዋር ኣይኮነን። መጻብቦ ባብ ኤልመንደብ ብሓፈሻ መስመር ቀይሕ ባሕሪ ኣብ ዓለም ካብ ዘለው ኣገደስቲ ኮሪደራት ባሕሪ ኮይኑ ገዚፍ ዓለማዊ ንግድን ሰደድ ጸዓትን በዚ ማያት እዚ ዝሓልፍ እዚ ጂኦግራፊያዊ ክውንነት እዚ ድማ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ዝፍጠር ዝኾነ ይኹን ዘይምርግጋእ ጽልው ኪንዮን ዝሳገርን ሰፊሕን ማለት እዩ። ስለዚ ኣሜሪካ ነዚ መስመር ቀይሕ ባሕሪ ከም ንግዳዊ መስመር ጥራይ ዘይኮነስ ከም ሓደ ዓለማዊ ውድድርን ጽልዋን ዘይፍለዮ ንዘተፈላለያ መቃናቕንቲ ሓይልታት ዝዕድም ተሃዋስ ቦታ እያ ትሪኦም። ቻይና ድሮ ኣብ ጅቡቲ ቀዋሚ ወተሃደራዊ ህላው ኣረጋጊጻላ። ሩስያ ኣብ ሱዳን መደበር ሓይሊ ባሕሪ ክትምስረት ሓቲታን ትንቀሳቐስን ኣላ። ሓይልታት ወሽመጥ ዓረብ ብፍላይ ኢማራትን ስዑድ ዓረብን ኣብቲ ዞባ ቁጠባውን ጸጥታውን ዝምድናታት ኣዕሚቐን ይቐጽላ ኣለዋ። እዚ ኩሉ ምዕባለታት ድማ ኣሜሪካ ነዛ ዓበይቲ ሓይልታት ክስሕብ ዝኽእል ወይ ዓለማዊ ሰንሰላት ቀረብ ክዘርግ ዝኽእል ግጭታት ብኣጋ ክትከላኸሎን ረብሓታት ሚዛን ከተተሓሕዞን ግድን ዝኾነሉ ሃዋህው ፈጢሩሎም። ካብ ዞባውያን ተዋሳእቲ ኢማራት ብንጥፈት እትንቀሳቐስን ጸላኦ ተራ ትጻወት ዘላ ምዃና ኣብ ሱዳን፣ ኣብ ሶማል፣ ኣብ ኢትዮጵያን ዘለዋን ብግብሪ ተረኣዩ። ኣብ ዝሓለፉ 10 ዓመታት ኢማራት ኣብ ወደባት ወተሃደራዊ ስልጠናን ቁጠባዊ ፕሮጀክታትን ኣብ መላእ ቀርኒ ኣፍሪቃ ብዙሕ ወፍርታት ገይረያ። ኣብ ዝተፈላለዩ ህሞታት ምስ ኢትዮጵያን ኤርትራን ድልዱል ምትእስሳራ ማዕቢላ ኣብ ገለ እዋን ድማ ናይ መንጎኝነት ተራ ሒዛ ክትዋሳእ ከላ ኣብ ገለ ድማ ንናይ ገዛ ርእሳ ረብሓታትን እስትራቴጂያዊ ዓላማታትን ከተዓውት ሓደገኛ ሳዕብን ብዝኸተል ኣካይዳ ክትዋሳእ ጸኒሓ። ኢማራት ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ዘለዋ ተገዳስነት መስመራት ባሕሪ ንምውሓስ እስትራቴጂያዊ ሽርክነታት ንምብዛሕን ዞባዊ ኣሰር ንምሕያልን ካብ ዘለዋ ጥሙሕ ዝነቅል እዩ። ንኣብነት ኣብ እዋን ውግእ የመን ንወደብ ዓሰብ ናይ ኤርትራ ከም ኣገዳሲ ወተሃደራዊ ማእከል ተገልጊላቱላ እያ። ኣብዚ እዋን ድማ ምስ ኢትዮጵያ ዘለዋ ርክብ ኣብ መዳይ ቁጠባ ብፍላይ ኣብ ፋይናንስያዊ ደገፍን ወፍርን ኣገዳሲ ምዃኑ ይፍለጥ። ተሳትፎ ኢማራት ግን ማዕረት ዝፈጥሩ ዕድላት ሓደጋታት ከም ዘለውን ዝካሓድ ኣይኮነን። ስዑድ ዓረብ ብወገና ንቀይሕ ባሕሪ ብመንጽር ሃገራዊ ድሕነትን ቁጠባዊ ለውጥን ትርዮም። ከም ኣካል እስትራቴጂያዊ ራእይ 2030 ማለት ቪዥን 2030 እታ ሃገር ንባሕራዊ ኮሪደር ንምውሓስን ምስ ኣፍሪቃውያን መሻርክቲ ቁጠባዊ ርክብ ንምስፋሕን ዕላማ ኣለዋ። ኣብ ዓረባውን እስላማውን ዓለም ዘለዋ ደረጃን ፋይናንስያዊ ምትእስሳርን ተጠቂማ ድማ ንኽልቲኦም ወገናት ኤርትራን ኢትዮጵያን ኣብ ሓደ ንምምጻእን ኣብ 2018 ዕርቀ ሰላም ምውራድ ቀንዲ ተዋሳኢት እያ ነይራ። ኣብዚ እዋን ግን ስዑድያ ዘይከም ኢማራት እትገብሮ ምትእታው ኩሉ ሸነኻዊ ምምዝዛን ዝግበረሉ ብሃንደፍታን ሳዕቤናቱ ብዘይገድስን ኢልካ ዘይኮነስ ጥንቃቐ ዝተመልኦ ምዃኑ ብግብሪ ይረአሎም። ብዘይኩ ኩነታት የመን ምስ ኢራን እናወሰኸ ዝኸይ ዘሎ ወጥሪ ኣብ መንጎ ሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ዝቀያር ምሕዘነታት ተኣሳሲሩ ዝተፈጥረ ብድሆታት ኣለዋ። ስለዚ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ዘለዋ ጽልዋ ከም ዘለዎ ኮይኑ ካብ ናይ ኢማራት ዓረብ ግን ዝወሓደን ብኣካውንኡ ድማ ዘተፈለየን ምዃኑ ርጉፅ እዩ። ብኻልእ ወገን ግብፂ ኣብቲ ዞባ ዘለዋ ኣጠማምታ ብዓይኒ ስትራቴጂ ኣሜሪካ ስክፍታታት ዘለዎ እዩ። ንግብፂ ህርፋን ኢትዮጵያ ንዓብላልነት ቀርኒ ኣፍሪቃ ኣብ ርእሲኡ ድማ ጉዳይ ዓቢ ግድብ ህዳሴ ተወሲኾ ከም ዓቢ ብዶ ሃገራዊ ድሕነት እዩ። ግብፂ ዝኾነ ይኹን ወሰኽ ኢትዮጵያ ኣብ ጂኦፖለቲካዊ ሚዛን ኣብ ልዕሊ ማያት ናይል ዝጸንሐ ቁፅፅር ሓደጋ ክኸውን ከም ዝኽእል ትርዮም። ማዕረ ማዕርዩ ግብፂ ምስ ኤርትራ ዝጸንሐ ነዊሕን ታሪኻውን ዝምድና ኣስፊሓ ትሕልወላ። ንኤርትራ ድማ ከም ዞባዊ መሓዛ ጥራሕ ዘይኮነስ ከም ጂኦፖለቲካዊ መተካታን ኢትዮጵያ ትርያም። መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ዘለዎ ወጥሪ ተዳዓሚቑ እምበር ዲፕሎማስያውን ፖለቲካውን ሕርያታት ግብፂ ፍሉጥ ኮይኑ ነቲ ስትራቴጂያዊ ሃዋህው ክጸልዎን ንዞባ ቀርኒ ኣፍሪካ ዝያዳ ክሓላልኾን ስለ ዝኽእል ኣብ ስትራቴጂ ሃገራዊ ድሕነት ኣሜሪካ ስክፍታ ዝፈጥር ይመስል። ቱርኪ፣ ቀጠር፣ ኢራንን ምዕራባውያን ሓይልታትን ካልኦት ተዋሳእትን እውን ዋላ እኳ በዘተፈላለየ ደረጃን በዘተፈላለየ ምኽንያታት እንተኾነ ኣብዚ ዞባ ጽልዋ ኣለወን።
زي زتفرالي ربحاتات بحنساب أبتو زوبا تقمتاتون مرغيقات نحاد حدو خراقا حنكولون مسوشتاو قلولاون زتسانها حساماتن أوشتتان هاقرات تدمامير مسوشتاو قلولاون زتسانها حساماتن أوشتتان هاقرات تدمامير خونتوغن بغلطوف زوبا ملكا كحزخ المخانو دما كابتي زسكف شنوخيو أبزل حراباي تازي ينبار استراتيجي هاقراو دحنة أمريكا كلتشان إسران حمشتن دربحاتات أمريكا اندحلوه وتهدراو قرقو زوجد من قد خنا دفسفتن زلوم ات استراتيجي ابكندي نبوليتيكاوي ويسنا حساباو تلوخطات سفيح دبلوماسن زتمرتن استراتيجياو شركنة العلامة زقبره كتباو صمدون زوقليحيو اتي ابتسند زتمرت هاقرات بزبل حساب مستمم محدار جورج بوش ملحق هاقرات زبلو زنبرا زماساسل كوينو محدار ترامب نمن هاقرات يخمر رزقن زرزر حبريت هابن إثيوبيا حنت خابتن ملحق حجرات زبالة زنبر حجرات كوينة إيرتراغن كابنوح أوانات حيزا نبوليس قديات وصا أمريكا كتقاون سنحتيام بريزيدنت إسياس أفوركي أمودا تحمل نايز عامت أب تلفزيون إيرترا بزقبرك على محتد إيرترا مس أمريكا بفلاي دما مستداق ماينا بسلطان زمت دونالد ترامب حدش تصمدون مفتار مدب كمزلو أقليتون يرو اتساند دما أمونغ إيرتران إثيوبيان حدش قجت كيفتر بدبلوماسياو منقدي تالقا نمئتاو دلونت كمزلو أنفذب كوين نرخبهم كمبرا نيزي أبزحلف السومن صحافة في الوزا أمريكا ماركو روبيو مسكدبان منيستر أبي أحمد بتليفون أبسطال من رقان كرنا أفريكا زرها بزربا كايدو زي نخالاي جيزيو زكايا زلو ركب تليفون أبتزوبا زلو تقدا سنتن دبلوماسياو تبوغسوتاتن زمالغت مخاني ملكت أبرز زي لعلواي لوغ بريزيدنت دونالد ترامب أب قديات أفريكا مساعد بولس أبادي سابا مسكدمان منيستر أبي أحمد كومون مس منيستر قديات وزا إيرترا عثمان صالح تراخيبو كم تزراربي ذكر زي أنفد دبلوماسياو تصمد أمريكا من البات مس قالها قرات وشمت عرب حبرت أفريكان قالها قرات أوروبا بموهاد مونغ إيرتران إثيوبيان زلو وطرنا من كاي كسرح كم تخلد ما يقمت نزي مسرت جيرو زقبر تبوغساتات زته أب نقدي تتقامنت ودبن وحسنت ستان سممعت كقبر تخلو كل يخليو زي استراتيجية دبلوماسية تتعويتها زبغرنا أفريكا نامرقا زمر حل اوان كقاتو ما يخليو إثيوبيا نزل تسمع زلات تهديدن كاب حقاون تاريخون مسرتات اندلهيتا صناع تاريخ حيزا تقبرو زلا معلبات حديقة بجبوتي بإيرترا وي سومالي لاندن كالوت ودباتن زخبابي زلوا أماراتي بحقاو سممعات كتكتل مسرتاوي إذا دمانتا نلولاونتا فتسوم أواق عداقا زيتا إيرترا كابتو زوبا نقدي كتباو ربحاتات كتكسب زخلايو بزمدايزي أمريكا ميزان حيلنا متحسر أخذ الصوت كفتر نزغل حركاتات نمقناسن نيدقى تواساتي نزمدرخ وكلنا وكلس كي قبرو ختكالا خلن كم استراتيجي زحازتون تمثل إزي قبراو مخان أبزدونغ يلو كسعب زغل زغفة تريو اتامونغ يرتان إثيوبيان زلو وطري كي تفتح بخمز زلو انتغتسيلو ناب قلو عقجت كساقاقر زغل مخانيو إثيوبيا كأح بحر نغترقت قبرو زلات زغطي زغونا يخون من قدي كعقاسن كقرنا حانت زي كيلو إيرترا كم كتاو سقات وسيدا زي كتعقوسو تخليام كونات انتو وليدو دما اتنتا تغسا زوبو حيلتات وقن محازي ترفيو قبسي ناب إيرترا تقرب تخليام إمارات ناب إثيوبيا سعود عرب نالبات ساق إيرترا حيزا نيمونغونيات تراخ تحس كتفتن تخليام إزتاد دما مستزمع بالكونتات زكايرن كالوت حيلتاتون كعدم زغال كوينو أبون تتبتسيح دما إزان حيلتات أمكل خالع لعقمن كوني خليو سلازي أمونغ إيرترا إثيوبيان زكاير كوينات أعناو الصعبين زهلو وخينو نكونتات سودان سوماليان زيتسالو ستاقايا بحر ززارك قلو لو سدتنياتات زقادد نمتتاو كالوت عبيت حيلتات كعدم يخليو إذا سلازخوانا دما أمريكا بزحادش استراتيجيا دبلوماسيا وتسقط بمكيات نزوبا غرنا أفريكا حدش معراف كتكفتلو تثبيت بزحات كوين رخبهم كبرات تخطاتل تمدباتنا نحدش استراتيجيا هاقرا ودحنة أمريكا زدالنا يتحسو إذا تخطاتلكم ينيرو بوغنكم أبزعبا زلكم حسابات أبوتاكم انصحافو لايك شير مقبار لما يترسعو استرفة حدش متساير سلام